بحر البطليق. بحر البطليق هو أحد البحار الواقعة في الكرة الأرضية، وتحديدا في الجهة الشمالية من قارة أوروبا، ويحيط به كلا من أوروبا الشرقية وأوروبا الوسطى وأوروبا الشمالية، وشبه الجزيرة الإسكندنافية والجزر الدنماركية، وأسماه بهذا الاسم أحد أشهر نبلاء العصور الوسطى. في ألمانيا آدم البرلماني دول بحر البطليق للدنمارك عاصمتها مدينة كوبنهاغن، وتعرف رسميا باسم مملكة الدنمارك، وتقسم إداريا إلى 5 أقاليم، ويبلغ عدد سكانها مليون نسمة، وذلك حسب إحصائيات عام ميم. وعملتها الرسمية الكرونة الدنماركية. إستونيا عاصمتها مدينة تالين، وتبلغ مساحة أراضيها وشعارها الوطني هو الوطن، الكرامة، الاتحاد، ولغتها الرسمية اللغة الإستونية. ومن الانتماءات والعضويات التي تنتمي لها الناتو والأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي. فنلندا عاصمتها هي مدينة هلسنكي، وتبلغ مساحة أراضيها وعملتها الرسمية اليورو، ولغتها الرسمية لغتان هما اللغة السويدية واللغة الفنلندية، ويبلغ عدد سكانها حسب إحصائيات عام ميم نحو مليون نسمة. ألمانيا عاصمتها مدينة برلين، وهي جمهورية اتحادية ديمقراطية، ونظام الحكم فيها جمهوري فيدرالي برلماني، وتبلغ مساحة أراضيها ويبلغ عدد سكانها مليون نسمة، وذلك حسب إحصائيات عام ميم. ومن مدنها مدينة ميونخ، ومدينة آخن، ومدينة هايدلبرغ. لتفيا عاصمتها مدينة ريغا، وتعرف رسميا باسم جمهورية لتفيا، وشعارها الوطني هو اتحاد، سلام، رخاء، وتبلغ مساحة أراضيها ولغتها الرسمية هي اللغة اللتفية.